السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وتكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غنديروا الكسكسو بالدياله وغنحتاجوا له ان شاء الله. انا غنخدم بالخضره اللي عندي. عندي هنا البسباس، عندي مطيشه، خديت ثلاثة مطيشات. وبطبيعة الحال كتبقى المقادير على حسب الطنجره ديالكم. واللفت، خيزو والفلفله حارة الحار وقزبر ومعدنوس وشوية الحمص. صافي، هادشي اللي غنحتاجو بالنسبة للمقادير ديال الكسكسو، وبطبيعة الحال والدياله. وهانتوما معايا. كناخذوا الدياله، normalement كنديروها في العواشر. انا ما درتهاش في العواشر حيت درت الرفيسه، فاجلتها لدابا. ملي كناخذوا الدياله كنديروا الملحة، الخرقوم، سكينجبير، الفلفل الاسود يعني الابزار، كنظن اني قلت لكم الملحة ضروري، هذه شي حاجة ضروريه، وبطبيعة الحال زيت نباتيه. صافي، وكنضيفوا عليها البصله. نتوما عارفين كلشي شنو كيدار في الكسكسو. هنا كناخذ جوج بصلات moyennes، كنقطعوهم هكا قطع طويلة اولا كنقطعوهم مربعات كيف ما بغيتو. صافي، وغنضيفوا عليهم جوج مطيشات محكوكين ومطيشه كنقطعها قطع صغيره. هنا ملي قلينا داك الدياله شوية مع ديك اللقامه وداك البصله ودخلت معها هذيك العطريه مزيان، صافي كنضيفوا الحمص، لان الحمص كيهز الطياب. كنخليو نسدو عليه مع الدياله وكنديروا الماء كافي، الماء مغلي كافي حتى كطيب ديك الدياله والحمص، حتى كيقربوا يطيبوا عاد كنضيفوا عليهم الخضرة. صافي، كنمشيو للكسكسو. هنا خديت غير كسكسو مكسكس، ضفت عليه شوية الزيت، يعني بسبستو بشوية الزيت. وغنرشو بالماء ونخليه حتى كيشرب داك الماء، عاد غنديرو في الكسكاس. هذه هنا ملي فار التفويره الاولى كنرشوه بشوية الماء وكنخليوه يرتاح حتى كيشرب داك الماء، وكنعاودو نديروه في الكسكاس. وكنديروه المرة الاولى والثانية والثالثة كنضيفوا عليه شوية الملحة وشوية الماء صافي، وكنفوروه صافي، وها هو الكسكس وجد. انا كنفورو 3 تفويرات، كاين اللي كيفورو غير 2 تفويرات لانه هو déjà مكسكس وداكشي كيكون déjà فاير، ولكن انا كنفورو 3 تفويرات باش كيجي رطب. ها الكسكسو ديالنا وجد بالصحة والراحة. الكسكسو ديالها كيجي مميز، نتمنى انكم تجربوه. هاد الكسكسو ديالها غيعجبكم، وما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش تابوناو في القناة ديالي وديروا لي لايك باش يوصلكم الجديد. والسلام عليكم مرة اخرى.